السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مملكة 93 تعيش الآن العصر الذهبي لها لما كانت على بدايات اللعبة، بل هي أحسن فترة لها منذ إنشاء المملكة. حققت الدوري للموسم السابع، وقامت بتحقيق دعوة أوزيريس متفوقة على جميع الأبطال من الممالك الأربعة من أنوبيس وباستيت وسوبك، واليوم تتفوق على أقوى مملكة في اللعبة والتي لم تهزم أبدا، ألا وهي 960 في مواجهة 1 ضد 1 أبرزت فيها 93 صلابتها وقوتها. كسرت الرقم الصعب ل 960 وحرمتهم النجمة العاشرة، لتقول 93 بعدما ترنحت أمام 1365: أنا هنا، أنا كما كنت سيد المصنفات وعرابها. مملكة 93 اليوم تتزعم المصنفات بعد إسقاط زعيمها ألا وهو 960، لتكون المملكة القديمة والوحيدة التي حافظت على مستواها وقوتها واستمراريتها. عطاء بلا حدود. والآن دعونا ننتقل لمجريات الحرب التاريخية للعبة رايز وبسم الله نبدأ. من هم الجي 4؟ لأنه هذا السؤال انسأل كثير. هي الممالك الأربع الصغيرة في كل مخيم من المخيمات الثلاثة المتحالفة، وهي عبارة عن ممالك من الA من الB وأيضا يوجد من الC. أما الممالك المصنفة اللي اتفقت كل واحدة تلعب لوحدها بالأخير، مملكة 960 ما عمرها خسرت حرب أبدا، ودخلت الحرب للمنافسة على النجمة العاشرة وأيضا لإسقاط آخر المصنفات القوية، كون 960 تغلبوا على جميع المصنفات حرفيا، باستثناء 93 الوحيدة اللي ما صار بينهم أي مواجهة سابقة. أما عن مملكة 93 فهي خسرت أمام 1365 في كيفيكي سابق، وقامت بكسر انتصارات 93 المتتالية من سنين طويلة. فدخلت 93 الحرب هذه لاستعادة هيبتها وأيضا لإثبات وجودها أمام المصنفة التي لم تخسر أبدا وهي 960، فكان أمامها هدف واضح وأيضا للعودة من الباب الكبير. مملكة 2605 ليست ند ل 960 ولا ل 93، بمعنى آخر هي مملكة ما لها أي تاريخ وصاعدة وتعتبر عادية جدا. الزون الخامس بدون أي مقاومة كبيرة تذكر، مجرد مناوشات خفيفة ما بين 60 و 605 ما قاومت فيها، خلينا نقول 605 بشكل كبير، وقدرت 60 أنها تقفل عليهم في النهاية في هذه المنطقة. في المقابل 93 أيضا بدون مقاومة كبيرة تذكر من الممالك الصغيرة، وتجهزوا هم وال60 لمعابر 7. أثناء القتال على معابر 7 واللي استمرت 3 أيام بين 60 و 93 كانت كلها حشود على المعابر وأيضا قتالات ميدانية. تفوقت فيها 93 وهذا لعب دور كبير لصالحهم بسبب الأعداد المهولة من 93. فقوة ميدان ال60 تمت السيطرة عليها بسبب اللي هو الأعداد مع الجودة من 93. فأخذت ال60 انطباع أنه والله 93 بيكون صعب التعامل معها في المساحات المفتوحة والواسعة واللي راح تكون هي في بلاد الملك. أثناء القتال أمام 93 أهملت ثغرات ال60 بالخلف. قدرت 605 أن تطلع من خلالها، وكان هذا خطأ المخطط طبعا أن أهمل بعض التفاصيل البسيطة اللي استغلتها 605 واختصروا وقت وقدروا يتقدمون بالأعلام، وبالتالي صارت ال60 ترسل محاربين بالأعلى وبالأسفل. بس خلونا نكون صريحين، هل كان لهم تأثير كبير ك605؟ أبدا، مجرد مناوشات ميدانية، وفعليا ما كانوا بيسوون شيء خطير اللي هم 605 على عددهم أو تفاعلهم. مجرد أني أبغى أشتتك أو أخرب عليك حربك مع 93، لأني ك605 ما عندي أمل بالفوز، لكن ممكن أسوي شيء واحد ألا وهو لعب دور المخرب في هذا الكيفيكي. طالما أن الحرب بنظام ال FFA اللي هو Free for All، كل واحد لوحده، فأنا حر بطريقة لعبي، يا أني أخدمك بأني أركز على ضرب 93 يا 60، أو أني أخدم 93 بضربك أنت يا 60. ما أحد له عندي شيء ولا أحد له كلمة علي. تبغى تقول تحالف سري، مؤامرة، أيا كان، أنا لي حرية الاختيار. حتى مصطلحات غدرة، خيانة،
يعني هي مصطلحات يعني ما لها وجود في هذا الكيفيكي، لأن المصنفات هي بدون حلفاء في النهاية. وفي عرف ال FFA أساسا كل شيء وارد، يعني قد تحدث مؤامرة فعلا بالخفاء، مملكة مع مملكة لإقصاء مملكة أخرى لمصالح متبادلة أو شخصية خلينا نقول، فهذه ضريبة أنك توافق على نظام كهذا. لذلك كل الممالك اللي باللعبة تحاول يعني تتفادى شيء اسمه FFA، يعني يخافون أنه يصير شيء بالخفاء، فلا توافق على نظام يعني له مخاطر على مملكتك. وإن تم إجبارك على اللعب بهذا النظام، العبها بخبث ودبلوماسية، بحيث أنك تأخذ اللي تبغاه وتنتصر وتستخدم المخيمات لصالحك. هي ترجع عموما لعقلية المملكة، كيف تبغى تسير الحرب لصالحها مع نظام مثل هذا الأمان فيه صفر. دخلت 93 بلاد الملك من اليسار، ومن اليمين اللي هي 60 مع معبرين يعني في منطقة ضيقة. اسمحوا لي أعلق على الأنهار أو على هذه الخريطة، لعبت دور كبير في المسألة الدفاعية لصالح الطرفين اللي هو 93 و60 في وقت عدم نشاط إحدى المملكتين في ساعات معينة. 60 يعني دخلت بظرف أنه نعم أنا تحالف واحد وما عندي قدرة أني أتعامل مع الدفاع يعني من جهتين، على عكس اللي هو 93 بسبب أن عندهم عدد أكبر ففي مرونة يعني في ضرب أكثر من جهة. لكن اللي عقد العملية والمسألة يعني هو كان خطأ بسيط طاحوا فيه، العلم اللي هنا هذا لو انبنى يعني كان اختصر عليهم عناء كبير جدا، فكان هذا خطأ من لم يرمي علم بعد السيطرة على المعبر فورا، وتأخرت برمي علم 93، فبالتالي ال60 قدرت انها يعني تأمن نفسها في هذا المكان. فأول ما ركزت عليه 93 هي الجهة السفلية، ضرب مستمر حتى أكلت من اليوم الأول إلى اليوم الثاني يعني أغلب المناطق تحت وقفلت على المعبر. فصارت المواجهة بالأعلى، وتمركز ال60 بأكمله مع مزارعه في المنتصف وبالأعلى دفاع مستمر، لأن وضعها ما يسمح أنها تهاجم أو تتخذ وضعية هجومية، بل تكون في وضعية دفاعية وباستماتة. وسطرت ملحمة تاريخية أمام 93 وأعدادهم الكبيرة على مستوى الدفاع. اليوم الثاني والثالث والرابع تروح منهم مساحات ويرجعونها 60 يعني في الصباح، حتى أتى اليوم الخامس وقدرت 93 أنها تأكل المنطقة العلوية عليهم بالكامل من هنا، وتبقى لل60 يعني مساحات بسيطة في المنتصف وبالقرب من المعبر الأخير لهم هنا. في اليوم الخامس يعني بدأت الممالك الصغيرة بالزحف على 93، وحتى فعلا اللي وصلت على حصون 93 الملامسة لمعابر بلاد الملك، وتوقفت 605 يعني بالتمدد هنا في هذا الوقت حتى يقل نشاط 60 في الصباح. وفعلا يعني هي اختارت توقيت مناسب للدخول مع مقاومة من 93 على المعبر هنا في وقت يعني 93 يعني كان تركيزها الأكبر على حرق علامة 60 في المنتصف. ومن اليسار دخلت أول الممالك الصغيرة في نفس الوقت. لكن في شيء غريب صار هنا، قررت 605 بعد ما دخلت أنها ما تبني أعلام وتضايق اللي هو 93، وبحيث أنه يكون عنصر مشتت ل 93 بحيث تتنفس ال60 قليلا. راحوا عند الزقورة يستهبلون يعني ماخذين صورة جماعية، ضربوا الممالك الصغيرة في أقصى اليسار يعني مسافة بعيدة، وأخيرا يعني راحوا لمناطق ال60 في لقطة أو خلينا نقول مشهد استفزازي بحت لل60، أنه قررنا أننا ما نسوي شيء ل 93 مع توزيع فيسات ضحك واستهبال، من ثم دخلوا في بعض وخلاص هنا انتهت الحكاية. وفي اليوم السادس أعلن ال60 انسحاب رسميا كونه خسر الحرب أمام 93 بعدما أكلت 93 بالكامل المنتصف بالكامل، وكانت خسارة وقعها ثقيل على ال60. تفوقت فيها 93 بجدارة حتى لو ما دخل 605 عموما، يعني هو كان مكمل في اليوم السادس ك 93 لأكل مناطق ال60 المتبقية. أعرف وش اللي يدور في بالك كمتابع، لماذا 605 يعني سوت كذا؟ يقال أن في سببين، أهل المملكة هم اللي أكدونها لكم، أنا مجرد متابع مثلي مثلكم ولا أعرف ما يدور خلف الكواليس من دراما. أولا استفزاز ال60 لهم، وثانيا أملهم ضعيف بمقارعة 93. لكن البعض يقول أن في مؤامرة مسبقا، مع أني أنا ماني مع نظرية المؤامرات طالما أنت قبلت بنظام FFA اللي فيها كل شيء يعني وارد.
لذلك بكرة لو قالوا لك بنلعب FFA يعني حاول أنك تضبط علاقات من تحت لتحت حتى تأمن نفسك. إذا بتسوي فيها شريف وأنك بتلعبها بشرف بتاكلها في النهاية. وهذه هي الحرب، يعني كل شيء فيها وارد، لا تستبعد أي شيء. وإلى هنا تتوقف انتصارات التنانين بمخالب النمور التي مزقت انتصارات التنانين المتتالية. أتمنى أن نكون أمتعناكم بالتغطية والملخصات، وشكرا لكل من دعم. شكرا لأخوي سنايبر وأخوي مامر على إتاحة الفرصة لي بالتغطية من خلال حساب مزرعة من 60. ويعطيكم العافية على المتابعة. نراكم على خير، في أمان الله.